السلام عليكم. تلميذ مجتهد كيخدم كيراجع عنده دابا خدام على شي سلسلة مثلا في الميكانيك مثلا أولا في الأعداد العقدية. كيخدم السلسلة ومن بعد ما كيخدم السلسلة كيدوز للسلسلة الثانية. المشكلة فاش كيسالي السلسلة الثانية كيحس براسو بحال ما شد والو، بحال ما استفد والو من ديك السلسلة الثانية اللي خدم. دونك انا ما كنهضرش على التلاميذ المعكازين اللي عاطينا للناس وعاطينا للدوران، لا لا، كنهضر على التلاميذ هنا اللي عندهم رغبة و تيك اكشن، يعني كياخذوا لي زاكسيون وكيتحركوا. كيعطيو وقت المراجعة. لكن قلت لك من بعد سلسلة ديال مثلا في الاعداد في الدول الاسيه كيلقى راسو ما افونساش مزيان، تيسو وتيصدق كيسول راسو فين مشات هذيك السلسله. بحال شي حاجه اللي شي واحد تغدى وربع ساعه من بعد الغدا جا الجوع وما تيعرفش فين مشى داك الغدا اللي كلا. الوغ هنا واحد الفكره بغيتك تفكر فيها الا كنتي في هذه الحاله هذه. انك تشوف الطريقه ديال المراجعه ديالك، انك تشوف النجاح ديالك في الوطني، النجاح ديالك في هذه الثانيه بكالوريا بحال واحد السلسله فيها حلقات. داكور، فيها مثلا الحلقه الاولى هي الحلقه ديال الماط، شاده في واحد الحلقه الثانيه اسم ديال التركيز، شاده في واحد الحلقه الثالثه ديال لا موتيفاسيون، شاده في واحد الحلقه اخرى ديال الفيزياء، شاده في واحد الحلقه اخرى ديال الكيمياء. وبطبيعه الحال يقدروا يكونوا حلقات اخرى نقدروا نتكلموا عليهم من بعد، مي غير بعد هاد الفكره هادو نشوفوا غير هادو باش تفهم مزيان. دونك عندك بزاف ديال الحلقات شي شاد في شي، هذاك النجاح ديالك هو ديك السلسله كلها هي. الوغ القوه ديال السلسله ماشي هي القوه ديال جميع الحلقات ديالها. داكوغ، القوه ديال السلسله ماشي هي القوه ديال جميع الحلقات ديالها. لا، كنقولوا ان القوه ديال السلسله هي القوه ديال اضعف حلقه في ديك السلسله. رد لي البال مزيان هذه القضيه. يعني يقدروا يكونوا الحلقه ديال المط مجهده قاصحه مزيان، تكون الحلقه ديال الفيزيك صحيحه مزيان، الحلقه ديال الكيمياء صحيحه مزيان، لكن الحلقه ديال التركيز عندك ضعيفه بزاف. سو كي في داك النجاح ديال كله كيتهرس من الجهه ديال التركيز. اولا تكون الحلقه مثلا ديال لا موتيفاسيون عندك ضعيفه، دونك التركيز مزيان، المط مزيان، الفيزيك مزيان، ولكن لا موتيفاسيون باش تخدم. بحال واحد التلميذ اللي صيفط ليا مؤخرا قال لك استاذ انا كنخدم نهار كندخل موتيفي، كنخدم الصباح كله والعشيه كلها هي كنخدم مزيان. هذا فاش كنفرح بهذاك النهار مزيان، الغد ليه كطيح لي لا موتيفاسيون للارض. مشى النهار الثاني ما كنخدم والو، النهار الثالث ما كنخدم والو، النهار الرابع ما كنخدم والو، النهار الخامس كنعاود ثاني نريكوبيري لا موتيفاسيون، كنعاود نخدم داك النهار، وعاود ثاني من بعد 3 ايام اخرى ما كنخدم حتى شي حاجه، وكنعاود هذا السيكل هذا كنلاحظها. دونك انا نشوف هاد الحلقات هادو ديال النجاح ديالك. مثلا التلاميذ اللي كيحسوا بالملل وبالقنطه في المراجعه، دونك عندنا واحد الحلقه كبيره تما ديال النشاط في المراجعه، ديال المتعه في المراجعه، خاصها تكون عندك صحيحه. جميع التلاميذ اللي كيجيبوا 17 وكيجيبوا 18 مثلا معنا سواء في باب الباك ولا من غيره، كتلقى عندهم كيحسوا بواحد المتعه في المراجعه. يعني فاش كيكون كيراجع ماشي مقاتل مع راسو، ما كيحسش براسو الدماغ ديالو فيه الحرب، لا، كيحس براسو عنده واحد المتعه ديال المراجعه، مريح، تيقول نخدم واحد 2 تمرينات مزوينين، وكتلقى بحال هكا كيهضر على التمارين، كيهضر على واحد المساله مخيره صيفط عليا واحد الاستاذ لقيتها في واحد السيت وخديتها وكنخدم فيها.
كيتكلم على واحد الطريقه مثلا سبيسيال في لا موتيفاسيون كيجربها هاد السيمانه. داكور. دونك بحال هكا. دونك هاد الحلقات ديالك فهمها مزيان، هادي بغيتك تشدها مزيان. هاد الفكره هادي انه السلسله ديال النجاح ديالك فيها عده حلقات. الا ما كانوش جميع الحلقات صحاح، ديك الحلقه الضعيفه فيهم هي اللي كتهرس السلسله، هي اللي كتهرس السلسله. دونك فاش كتحس براسك انك ما كتافونسيش، مثلا كتخدم سلسله وكتقول في الاخر واتيان علاش ما شديت والو من هاد السلسله، اشنو استفدت من هاد 20 تمرين اللي زدت، شنو استفدت من هاد يومين ديال الخدمه اللي فات، وكتلقى راسك في دماغك ما كتحسش بلافونسمون، ما كتحس بيش. هنا تخصك ترجع لهاد السلسله ديالك وتشوف فين هي اضعف حلقه فيها، فين هي اضعف حلقه فيها. واش عندك في التركيز، واش عندك في لا موتيفاسيون، واش عندك في المتعه في القرايه، واش عندك في المات، واش عندك في الفهم ديال الفيزيك، واش عندك في الفهم ديال الشيمي. وتمشي وتركز عليها مزيان هاد الخدمه، وتشوف هنا وهنا ما فيها باس الا تعاونتي بشي واحد اللي عنده خبره في المجال. داكور. لان هنا بعض المرات الخبره هي اللي كتبين لك ان وحده في هذه الحلقات اللي فيها المشكل. بعض المرات كتقول انت انا راه مزيان كنخدم 8 السوايع، كنخدم 12 ساعه ديال الماط وكنشدو مزيان، لكن بالنسبه مثلا لواحد خبير تيقول لك لا، ويمكنش اصاحبي انت تخدم 12 ساعه الماط وناس كيخدموا 4 السوايع و5 السوايع وشدوا الباك ب 18 وانت كتخدم 12 ساعه وكتقول لي راني مزيان. لا، صافي دير ان تما عندك مشكل، خلل كبير في التركيز مثلا، خلل كبير. دونك هنا داكشي هنا فين كنقولها وكنعاودها بزاف، ان فاش يكون عندك واحد المينتور وكيكون متبع معاك، كيكون متبع معاك الخدمه ديالك. دونك فاش كيعطيك مثلا كيدير معاك هذا التحليل هذا وتيقول لك ها الحلقه دابا فين عندك المشكل، دونك هذه الحلقه استعمل هذه الميثود هذه هذه السيمانه الجايه ورد عليا الاخبار السيمانه اللي من بعدها. دونك فاش كتستعملها، فاش كتعرف انت بلي راسك راه خاصني راه اللي متبع معايا راه الاستاذ غادي يعاود يسولني السيمانه الجايه فين وصلت، دونك هنا كتحس براسك انه خاصك تطبق ديك لا ميثود، خاصك ديرها كما قال لك بالتفصيل، لانه عرفتي غادي يسولك السيمانه اللي من بعدها. الوغ هاد المشكله ان هاد القضيه الوالد ما يقدرش يديرها لانه ما عندوش الخبره في الباك، الوالده ما تقدرش ديرها. دابا الاساتذه دابا حتى سي ديفيسيل، كاين اساتذه مجهدين في الماط ولكن ما يقدرش مثلا يتكلم معك في الكونسونطراسيون، يتكلم معك في لا موتيفاسيون، يتكلم معك في هاد المشاكل النفسانيه اللي فريمون كيعانيو منها التلاميذ. يعني فاش كيقول لي مثلا التلميذ استاذ انا في الامتحان كيخرج عليا لو ستريس، كيخرج عليا لو ستريس مزيان. دونك هنا خاص داك الاستاذ اللي غادي يعاونك انه يكون فاهم شنو هو الميكانيزم ديال لو ستريس في الوطني، الميكانيزم ديال لو ستريس في الامتحان، باش يتناقش معك، باش يشرحوا لك، باش يفككوا ليك، باش تفهموا مزيان، ومن بعد عاد يعطيك الطريقه باش تجاوز هذا الميكانيزم هذا، باش ديزاكتيفي. داكور. دونك لانه فاش كتفكر فيها بالعقل كتشوف انه كاينين 3 تلامذ، واحد مثلا كيجيه ستريس في الامتحان، واحد ما كيجيش، واحد كيجيه شويه. كاسكو سافو دير؟ سافو دير ان هاد الميكانيزم ديال لو ستريس كاينين تلامذ اللي كيقدروا يطفيوه، وكاينين تلامذ اللي كيقدروا يحبسوه بشويه ينقصوا منه، وكاينين تلامذ اللي ما كيعرفوش يحبسوه، دونك هذا اللي كيكون عندهم مجهد. دونك الا انت فهمتي داك الميكانيزم وفهمتي كيفاش كيديزاكتيفا، بحال البوطون كتبرك عليه وكيديزاكتيفا. هادي مثلا من بين لي ميثود ديال لاطات اللي كنستعملو حنا في باب الباك باش كنديزاكتيفيه، ولكن اولا خاصك بعدا تفهم داك الميكانيزم ديال لو ستريس كيفاش كيجي باش كنفككوه، بان فاش كنفككو داك الميكانيزم كيبان ليك انت
انه ما عندكش مناش تخاف. هذا كيهرس دوك التخوفات اللي كيكونوا كيدوروا عليك بالنسبه للستريس مثلا. ونفس القضيه بالنسبه للكونسونطراسيون، ونفس القضيه بالنسبه للافيكاسيتي، ونفس القضيه بالموتيفاسيون. داكور. دونك بغيتك تفكر مزيان في هذه القضيه ديال النجاح بحال حلقات، وحده شاده في وحده، وحده شاده في وحده، وحده شاده في وحده، وحده شاده في وحده. داكور. دونك دير واحد لو دياغنوستيك، دير واحد الدياغنوستيك على الحلقات اللي عندك فيهم المشكل، وحدد مزيان شنو هي اضعف حلقه. دونك هذيك الاضعف حلقه هي باش كنبداو الخدمه، كنبداوها كنصحوها كخصها تولي قويه. عاد من بعد كنعاودو نديرو ان دوزيام دياغنوستيك، وكنشوفو عاوتاني الحلقه اللي ضعيفه من بعد منها، وكنعاودو نقويو هذيك الثانيه، وبحال هكا كنخدمو. داكور. دونك كنعاودو نخدمو عليها بحال هكا باش هذه هي احسن طريقه باش كنقويو الطرق ديال المراجعه ديالنا بالترتيب، يعني بواحد الطريقه اللي هي علميه، ماشي غير اوغازا، غير عشوائيا. داكور. دونك وهذا جوستومون اللي تكلمت على القضيه ديال المينتور. هي الفرق مثلا بين دابا اللي تكلمنا مثلا على الكونسونطراسيون، غادي يمشي واحد غادي يقلب في جوجل، غادي يخرج ليه ارتيكل فيه 10 طرق التركيز مثلا اكثر في المراجعه، غادي يقرا بوم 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 الاولى الثانيه الثالثه، من بعد مزيان هادو دونك غادي يطفي ولا يشوف فيديو اخرى هي فيها 15 طريقه، وغادي يدوز ويقول عند راسي صافي راني حليت هذا المشكل ديال التركيز. ما حليتيه ما توزع. داكور. لان المعلومه كاين فرق كبير بين انني ناخذ المعلومه وانني نطبقها وانني نقتنع بها اقتناع داخلي باش ندير واحد العاده بديك لا ميثود، باش ديك العاده هي اللي غادي تاثر ليا على لو ميكانيزم باش يتبدل. داكور. وهنا فين كيخص الواحد الاغلبيه ديال التلاميذ في 17 عام و18 عام و20 و25 عام ما كيكونش عنده هذا لو ريكول باش يفهم هذه القضيه، باش انه يدير واحد الفيدباك ديالو بوحدو. لا، هنا فين كينفع انه المينتور ولا ان كوتش اللي كيعاونك باش تشوف راسك في المرايه، لانه هو كيشوفك من الخارج. وهذا الشيء علاش عدد ديال الابطال العالميين كما ديما كنقول عندهم دي كوتش. دونك رقم واحد في الجولف، لو نيميرو 1 مونديال ديال الجولف عنده كوتش في الجولف. كتقول وايلي شنو غادي يعلم كوتش لو نيميرو 1 في الجولف؟ ولا لو نيميرو 1 سميتو مايكل جوردان اللي كان في لو باسكيتور مشهور، كان عنده ان كوتش ديك الساعات. وكتقول وايلي واش هذا المخير في العالم ديال الباسكيت اشنو غادي يعلموا الاخر؟ كيعلموا هاد الافكار هادو. سي واحد لو فيدباك اللي الدماغ للاسف صعيب عليه بزاف عاد انه يشوف المشكل اللي كاين في الداخل. صعيب على الدماغ يشوف المشكل اللي كاين في الدماغ، تيخص دماغ واحد اللي يشوف ذاك المشكل. المهم فكر في هذه القضيه بحال هكا. الله يسر الامور. بالتوفيق. معك الدكتور جمال المغاري.